أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت. السلام عليكم يا صبايا، كيفكم؟ طمنوني عنكم، ان شاء الله تكونوا بألف خير انتوا عم تشوفوا الفيديو. خلونا نصلي على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يا صبايا عم بسجلكم الصوت وانا مقربة، شايفين؟ يعني رغم اني مقربة ما نسيتكم، قلت يعني منتجت الفيديو قلت اسجل عليه صوت. ايه والله، شلونكم؟ ايش اخباركم؟ طمنوني عنكم، ان شاء الله تكونوا كلياتكم بخير، وان شاء الله تكونوا منكم مرضانين مثلي. اي والله فقت اليوم مقربة انا وبنتي الصغيرة، كانوا مقربين جوزي وولادي، طابوا هلا ما تم فيهم شي. قربت اليوم انا وبنتي الصغيرة، بالتدريج عم نقرب. الحمد لله شو نعمل. اي والله يا صبايا فقتلكن مثل العادة، يعني نسكافيه من الصبح، وبنتي ما خلتني اشربها اتهنى فيها، الله وكيلكن هلكتني لبين ما شربتها. على فكرة انا بنتي من قبل اتحرقت بالنسكافيه. اي والله، ايوه كان عمرها شي 8 شهور، يا 8 شهور يا 9 شهور، يعني كان اول هيك شفتوا الولد وقت اللي بيخطي بيصير بيسند على الحيطان وبيمشي، يعني بصير بخطي هيك اول خطواته. ايه بنتي كانت هون يعني مبلشة. ايه والله حطيتها على حطيت النسكافيه سويته، ايه مثل ما عم بقلكن سويت النسكافيه وحطيته على الطاولة، وكان جوزي وولادي الاثنين بالغرفة معاه، يعني كانوا ثلاثتهم بالغرفة الولاد وجوزي بارك معهم. ايه والله حطيته على النسكافيه، حطيته على الطاولة ورحت على المطبخ، ما في ثواني بسمع صوتها عم تبكي. رحت عم بركض ايش في؟ قال انحرقت. ماسكة هيك صينية النسكافيه وقلبتها هيك على ايدها، قلبتها على حالها، يعني الحمد لله رب العالمين ما اجى على وجهها، لو جه على وجهها كانت شوهت. الحمد لله بفضل من رب العالمين ما اجى على وجهها. قلبت هيك الصينية تنحرق ايدها لعند كوعها تقريبا، يعني من وجه ايدها كله لعند كوعها. اجيت عم بشلحها الكنزة، يعني حطيتها رأسا، شلتها حطيتها تحت الحنفية مشان تبرد ايدها. انا مالي خبر ايدها هيك، يعني اني محروقة كل هالقد درجة تانية انحرقت ايدها يا حرام. ايه والله شلتها هيك شلحتها الكنزة يا صبايا، ويطلع هيك الجلد كله في الكنزة، انزلط الجلد كله. ايه والله نهارها غب على قلبي انا من المنظر، بنتي صغيرة يعني، يعني فرط قلبها، فرط قلبها لبين ما لقينا سيارة واخدناها على المشفى البنت، يعني فرطت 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 من الوجع ومن البكا. حطيت لها انا هون عندي دهنة حروقة الحمد لله، حطيت لها منها وهيك هيك تلاقوا الميايا هيك تشر من ايدها. رحنا والله اخدناها على المشفى، ما عاينوها ولا عملوا لها شي ولا ابدا، بس بارك هذا الممرض على ايش صار وشلون انكبت وشلون ما بعرف ايش، يعني ما هالعناية ابدا ابدا، ولا فحصوها ولا ابدا. يعني بعد ساعة تقريبا لحتى حطوا لها دهنة هيك في الشاش ولفوا لها اياها على ايدها بعد ما البنت فرطت يعني. ايه والله، ودقوا لسيارة الاسعاف ياخدونا على غير مشفى، هاي المشفى يعني اسمها شهير خصوصي للحروق وهيك، وفيها قسم اطفال. ايه والله يا صبايا دقولن لبعد تقريبا ساعة لحتى اجت الاسعاف، والبنت ايديها يعني ايدها ما بقى تتحمل، فرطت بنت صغيرة ما بتفهم ايش ما اعمل لها ونهوي لها اياها وهيك. رجعوا لاني فكوا لها الشاش، يعني بعد ما لفوا لها اياها رجعوا فكوا لها اياها، ليش ما بعرف. ورجعوا اخذونا على المشفى، والله اخذونا على غير مشفى، حطوا لها هيك ضم، قشروا لها هذا الجلد يلي نزل كله، هذا الجلد اللي انزلط قشروا لها اياه، حطوا لها هيك ضمادة ضمادة، ايه والله ضمادة، ولفوا لها اياها على ايدها وحطوا لها هيك، لفوا لها اياها كلها. الحمد لله رب العالمين هدت. حرام البنت من الساعة تقريبا 1 الظهر للساعة تقريبا 7 يا جماعة، للساعة 7 لبين ما سكتت ونامت بنتي. تخيلوا 7 ساعات واقفين في المشافي ومتشنشطين في المشافي لبين ما زبطوا لها ايدها. الحمد لله على كل حال، يا رب تنذكر وما تنعاد يا رب. ما في أبشع من هيك شغلات الولد الصغير، إني وقت اللي بيعمل شي يعني ما بيفهم، وأنا ما خطر لي إني تطلع الصينية، يعني إني تشبق هيك الصينية في إيدها. الحمد لله نصيبها وأكلته، الحمد لله على كل حال. وهلا إيدها الحمد لله ما فيها شي، طابت الحمد لله. هالحكي تقريبا من شهرين. ايه والله الحمد لله طابت، هلا ما فيها شي، الحمد لله رب العالمين، بفضل من رب العالمين. يا جماعة عم بسوي فطور لأولادي، يعني أنا لا عم بحكي ولا هلا ما قلت لكم إيش عم بعمل. في صبية وعلقت لي إني مبين إني متجوزة صغيرة. يا صبايا أنا عمري 24 سنة، طبقت ال24 من كم يوم، من تقريبا أسبوع. مواليدي 2000، 1/1/2000. ما قلتوا لي كلام وانتي بخير. اي والله الحق علي، أنا اللي ما قلت لكم. اي والله مواليدي 1/1/2000، يعني من فترة أسبوع طبقت هي ال24 سنة. ايوه في صبايا كتبولي اني مبينة متجوزة صغيرة. ايوه انا اتجوزت كان عمري 17 سنة، كانت 1/1/2017 وقت اتجوزت، يعني عيد ميلادي وعيد زواجي بنفس اليوم. اتزوجت كان عيد ميلادي، يعني اول يوم كان عيد ميلادي 1/1/2017 اتجوزت، كان عمري 17 سنة. لا يا ربي مطبقة 16 سنة، يعني كنت داخلة لسه في ال17، عيد ميلادي كان يعني لسه بدي ادخل في ال17. ايه والله الحمد لله على كل حال. يلا من فترة اسبوع احتفلت في عيد زواجي وعيد ميلادي. هون ايه انا عم ببشر الجبنة، طارت هيك الهي المبشرة، طارت هيك طيرت الجبنة عبت الدنيا. طلعوا شايفين الزرعة عليها هي حبات جبنة، طارت هيك الجبنة لفوق عبت الدنيا. ايه والله يا صبايا فيديو الجاي ان شاء الله كتير رح تتسلوا. ايوه فيديو الجاي كتير كنت تسلوا فيه. اليوم كان عندي هذا الفيديو عم بسجل لكم اياه اليوم، بقى هذا الفيديو اللي عم بحكي لكم عليه فيديو الجاي ايمت بينزل الله اعلم. إيه بس كتير كنت تسلوا فيه، لاني اليوم اجت لعندي اختي ورفيقتها، والله كتير كتير انبسطنا. واختي كانت عملت لي مفاجأة بالفيديو، يعني الفيديو الجاي فيه مفاجأة، الله يرزقها يا رب. اي والله كانت عندي اليوم هي ورفيقتها، والله وش قد تسلينا وانبسطنا. صورت لكم يعني لا تخافوا، ها صورت لكم مقتطفات، يبقى بحط لكم اياها في الفيديو الجاي، استنوا الفيديو اللي بعد هاد. اي والله يا صبايا، هون بعد ما خلصنا هالبيتزايات. على فكرة يا بنات، يعني انا كتر ما عملت بيتزا ما كنت شاطرة فيها ابدا، بس كتر ما عملت يعني والله صارت تطلع معي اطيب من المحلات. فاللي حابب يجرب طريقتي يكتب لي في التعليقات مشان اعطيكم شو بحط يعني للعجينة وهيك. ايه والله بتطلع غير شكل. وفي صبية في صبية ضحكت لاني تذكرت ايش معلقة، كتبت لي شقد انتي واختك بتقولي بالفيديو ايه والله. هي اول وحدة. تاني وحدة كتبت لي كم مرة قلتي ايه والله بالفيديو؟ يا جماعة انا بالايام العادية على فكرة ما بقولها، والله يمكن ما بقولها كتير، بس على الفيديو ما بعرف واحد ايش بيصير له، يعني واحد بارك عم بيتفرج على الفيديو بيسجل، ايه ايش بده يحكي؟ يعني بدك تقولي كلمتين ايه والله ايه والله. ايش بدنا نعمل؟ الحمد لله. وبعدين ما في احلى من ذكر رب العالمين، بالعكس الحمد لله اني عم نذكر رب العالمين على طول على لساننا. بس هاي تعتبر يمكن حلفانية يا مشان تصدقوني. اي والله شايفين لحالها، والله لحالها بتطلع، انا ما دخلني. ايه يا صبايا خلص بدي اغيرها. ايه والله يا صبايا ما عم يمشي الحال ابدا، ما عم يمشي الحال. على فكرة في هون سر للبيتزا انا بعمله، هذا السر اني بعد ما احط المكونات كلهم على وجه العجينة ايش بساوي؟ بجيب زيت الزيتون هيك وبرشرش فوقهم، بتطلع مسقسقة ومنغنغة وغير شكل. تفرجوا شوفوا لي على هالمطة، كتر ما سخنة ما حسنت اشيلها في ايدي. شايفين؟ والله طلعت كتير مسقسقة وغير شكل. اي والله هون كان عندي كيك من كم يوم منها، يعني عيد ميلادي، بس ما صورت لكم والله عيد الميلاد لاني الكيك ما زبط، سويته على ايدي، تورطت وسويته على ايدي، يوم ما زبط مشان هيك ما صورته. اول مرة بسوي على ايدي كيك، ايوه اخر مرة خلص ما بعيدها ابدا، يعني تورطت مثل ما عم بقلكن، بنتي صغيرة والكريمة ما زبطت، قلت حابة هيك اتفنن، ايه ما زبط. شايفين ايش قد انا منيحة؟ يعني ما زبطت معي الشغلة ما بصور لكم اياها، مو بصور لكم خليكم تعملوا مثلها وتتورطوا مثلي. وهيك يا صبايا بكون وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا تحطوا لي like وتكتبوا لي تعليق حلو مثلكم، تشتركوا بالقناة، وختامها مسك مع القهوة. وبترككم هلا بأمان الله، ولا تنسوا تدعوا لي الله يشفيني. ها سلام.